شعبي العزيز. شعبي العزيز، حتى وجدنا فيك من الاستجابة ومن الطاعة ومن التسابق إلى الخير ما أنت مجبول عليه من تلك الخصال الحميدة الشريفة التي جعلت منك وستبقى تجعل منك تعطي دروسا وتلقن دروسا منصبا في كتب التاريخ وسجلاتها، كمثل يحتذى وكشعب يمكن أن يتخذ مثالا أمثل. والمغاربة الأحرار لا تؤثر فيهم تقلبات الظروف رغم قساوتها أحيانا، بل تزيدهم إيمانا على إيمانهم وتقوي عزمهم على مواجهة الصعاب ورفع التحديات. ولا يفوتني هنا أن أوجه تحية إشادة وتقدير لأفراد الجالية المغربية المقيمة بالخارج الذين يبذلون كل الجهود من مختلف المنابر والمواقع التي يتواجدون بها. والمغرب والحمد لله يملك جالية تقدر بحوالي 5 ملايين، إضافة إلى مئات الآلاف من اليهود المغاربة بالخارج في كل أنحاء العالم. ويشكل مغاربة العالم حالة خاصة في هذا المجال نظرا لارتباطهم القوي بالوطن وتعلقهم بمقدساته وحرصهم على خدمة مصالحه العليا رغم المشاكل والصعوبات التي تواجههم. جا الوقت نفكروا العالم شكون حنا. حنا ملك الشعب، حنا فداء الاستقلال، حنا اللي نموتوا على ارضنا ورايتنا، حنا المغاربه، حنا اليد في اليد مع ملكنا، حنا المغرب في عروقنا ودمنا، حنا الله الوطن الملك شعارنا، حنا المغاربه الخوت، فين ما كنتو نتوما مغاربه، شرقي غربي شمالي صحراوي، حنا المغاربه. شكون حنا؟ حنا المغاربه، حنا المغاربه تاريخ، حنا المغاربه. شكون حنا؟ حنا المغاربه، حنا اللي نرجعو فوق، حنا شعب امه وفريق، حنا المغاربه، حنا 76 86 2004 فراس تيمون حجي. شكون حنا؟ شكون حنا؟ حنا المغاربة. رايتنا غنديرو كل ما في جهدنا باش نعليوها الفوق، وانت العالم شوف بعينيك وخليك شاهد. حيت اللي كيقولها سيدنا هي اللي كتكون. وانت الشريف ملي غتمشي غادي تقول لهم المغاربه حرار ورجال وكيموتوا على الارض، وهاد التراب هذا والله ما تعتقوا عليه. شعبي العزيز. شعبي العزيز.